تحية للجميع وأهلا وسهلا فيكم. رح نشوف طريقة تحديث للويندوز تقدروا تستفيدوا منها في حال كنتوا عم بتعانوا من مشاكل بملفات النظام، وبتساعد على تصليحها، وببعض الأحوال ممكن تخليكم تتفادوا عملية المسح الفورمات للجهاز. رح روح على ستارت، رح اكتب run وبكتب بقلبها وينفير. أنا عندي الويندوز 11 إصدار 21 H2 الأو إس بيلد 22,613. من وقت ما نزل هيدا الإصدار لتاريخ اليوم أنا ما عم قوم بتحديثات مستمرة للجهاز. بهالفترة مايكروسوفت نزلت إصدار جديد. رح روح على ستارت منيو، بكتب ران، بضغط على انتر، بكتب بداخلها وينفير تعرف نسخة الويندوز الموجودة على الجهاز. أنا عندي ويندوز 11، عندي الفيرجن 21 H2 البيلد تبع الأو إس 22,613. أنا ما عم قوم بتحديثات للجهاز بشكل مستمر، لذلك بقدر روح على الموقع تبع مايكروسوفت. خلينا نفتح الجوجل كروم ونكتب مايكروسوفت ويندوز 11. بحالتي أنا على جهازي عندي ويندوز 11، بضغط انتر، بنفوت على أول خيار داونلود ويندوز 11 مايكروسوفت، تنزلوا على داونلود ويندوز 11 ديسك ايمج ايزو، تختاروا مالتي اديشن ايزو وبتضغطوا على داونلود. مننقي اللغة اللي منريدها، أنا حنقي الانجليش انترناشونال، بنضغط على كونفيرم. بدي 64 بت داونلود، بضغط عليها مباشرة بتبلش نسخة ويندوز جديدة آخر إصدار تتحمل، تعمل تحميل عندي، تنزل على الجهاز. أنا رح وقف عملية التحميل بما أنه نسخة الويندوز موجودة عندي. منسكر، رح فرجيكم كذلك الأمر عندي تول اسمها ويندوز ايزو داونلودر. إذا بدكم تنزلوا هيدي التول نرجع منروح على جوجل كروم وبنكتب ويندوز ايزو داونلودر، نضغط على أول خيار، وبتنزلوا بالصفحة على ويندوز ايزو داونلودر دوت اي اكس اي، بتضغطوا عليها مباشرة بلشت تنزل الأداة عندكم على الجهاز. رح أعمل كانسل بما أنه الأداة موجودة عندي. رح فرجيكم الأداة بفيديو سابق فرجيتكم إياها، رح نرجع نشوفها. أداة كتير حلوة وبتسهل عليكم عملية تحميل أي نسخة ويندوز، أي نسخة أوفيس بتريدوها. النسخة الأساسية من مايكروسوفت بدون تفعيل. منروح على بما أنه بعد الأداة على الواجهة القديمة بتضغطوا في حال كان بدكم ويندوز 11 بتضغطوا على ويندوز 10 مثل ما عم نشوف. تختاروا الاديشن في حال كنتوا بتريدوا ويندوز 10 ام ويندوز 11. انا بحالتي عندي ويندوز 11، اخر فيرجن نازله من مايكروسوفت هي 21 H2 نوفمبر 2021. انا بدي ويندوز 11 برو وبضغط على كونفيرم، بنقي اللغة البريدة وبضغط على كونفيرم. مباشرة نسخة الايزو تبع الويندوز مباشرة بتبلش تتحمل عندي على الجهاز. رح سكر، بتدخلوا على المواقع بالطريقة اللي دخلت فيها أنا وبتقوموا بالتحميل، لأنه صراحة ما رح أقدر أترك روابط للملفات خلال هالفترة، لأنه من يومين إجاني إنذار
من اليوتيوب بسبب فيديو قمت برفعه، واجاني تحذير على الروابط وعلى نشر الملفات. راح روح لنسخة الويندوز اللي أنا حملتها عندي على الجهاز. بعملها mount run as administrator. هيدي النسخة من الويندوز اللي هي آخر نسخة من مايكروسوفت، بتتضمن جميع التحديثات اللي نزلت بينها وبين النسخة اللي قبلها. في حال بدكم تحملوا التحديثات مع النسخة، جميع التحديثات اللي نزلت من بعد آخر نسخة اللي هي هيدي change how setup download updates، بتتركوها مثل ما هي وبتضغطوا next. أنا بحالتي رح أعمل إنه حاليا ما بريد قوم بالتحديثات، بضغط على next. يعني نفس الطريقة كأنه عم بتقوموا بالترقية بين نسخة ويندوز وأخرى، مثل هي ذات طريقة الترقية بين نسخة ويندوز 10 وويندوز 11. بضغط على accept. في حال طلعت لكم مثل هالرسالة بتتجاهلوها وبتضغطوا على اوكي. عم يسألني شو بدي اترك، install Windows 11 Pro و keep personal files and application. طبيعي بدي احتفظ بجميع الملفات والبرامج على الجهاز. بضغط على تحميل install. مباشرة بدأت عملية تحميل للويندوز 11 لآخر نسخة متوفرة، لآخر إصدار متوفر من مايكروسوفت. بذكر انه ممكن جهاز الكمبيوتر يقوم بعملية الاقلاع عدة مرات خلال هالعملية. من بعد ما قام الجهاز بإعادة اقلاع واستكمل عملية التنصيب، تمت العملية بنجاح، وهيك منكون صبنا عصفورين بحجر. منكون قمنا بتحديث وترقية نسخة ويندوز، كذلك الأمر منكون استبدلنا ملفات الويندوز القديمة بملفات جديدة. في حال كان عنا مشاكل بالنظام، مشاكل بملفات ويندوز، هيك صارت الملفات الموجودة عنا ملفات جديدة. لذلك لازم نروح على This PC، نفتح الدرايف سي محل ما نازل الويندوز، ومثل ما عم بتشوفوا عنا ويندوز ويندوز دوت اولد. هيدا الويندوز القديم وهيدا الويندوز اللي قمنا بالتحديث له اليوم. بطبيعة الأحوال بعد كم يوم الويندوز بيقوم لحاله لوحده بحذف هيدا الملف، وفينا مباشرة نضغط كبسة يمين رايت كليك ونقوم بحذف الملف. ما رح أقوم حاليا بعملية حذف للملف لحتى ما طول عليكم، مع الإشارة أنه فيكم تستعملوا ملف الآيزو اللي قمتوا بالتحديث من خلاله. في حال بعد فترة صار عندكم أي خطأ بملفات الجهاز، فيكم تعودوا للملف. لو ما كنتوا بتحتاجوا لتحديث، تستعملوا الطريقة نفسها لإصلاح ملفات الجهاز. بتمنى دعمكم لإلي باشتراككم بالقناة، بسبسكرايب ولايك، وأنا بوعدكم بفيديوهات مهمة ومفيدة. شكرا لكم.